نظم المركز الأوروبي لطب الأسنان في فندق لاندمارك عمان ورشة عمل جمعت بين أطباء الأسنان المهتمين بطب أمراض النوم واستشاري أنف وأذن وحنجرة، وأطباء صدرية، واستشاري أمراض الأطفال، واستشاري نسائية وغيرهم. يأتي انعقاد هذه الورشة لتبادل الآراء والأفكار والخروج بإرشادات وطنية حول موضوع طبي مهم جدا ويخص الأطفال والبالغين، وبجوز تكون لأول مرة بنعقد مثل هاي الورشة في عمان، يعني لأول مرة بالأطراف اللي شاركت فيها، لأن أول مرة بيجتمع أطباء استشاريين من الأنف والأذن والحنجرة مع أطباء استشاريين من أطباء الأسنان اللي عندهم اهتمام وخبرة في علاج الشخير ومشاكل انقطاع النفس أثناء النوم، بالإضافة إلى أطباء أطفال وأطباء صدرية تنفسية. وكل واحد من هذول الاختصاصات أدلى في دلوه في مجال تخصصه لعلاج هاي المشكلة اللي حقيقة تؤرق وفئة كبيرة من المواطنين. وخرجنا ببعض التوصيات اللي إن شاء الله ستنعكس إيجابيا في علاج هذا المرض في الأردن. طبعا كان في وفد إيطالي له خبرات كبيرة في هذا المجال، كمان سمعنا منهم عن طريقتهم في علاج هذا المرض جراحيا.